السلام عليكم، عيدكم مبروك، دايرين بخير، اموركم هانيه. نتمنى الفيديو يلقاكم على خير وبخير. غنبداو بالحشوه هي الاولى ان شاء الله. خدينا مقلة درنا فيها تقريبا جوج البصلات ولا ثلاثة خضاريات، شوية ديال الزيت كما شفتوا معنا بحال هذا الشكل هذا ال goûter ان شاء الله، شوية ديال الملحة كما شفتوا معنا. شوفوا تبعوا معنا طريقه المقادير، كتجي زوينة هاد العمارة هذه. راس معلقه ديال الابزار، نص معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال السكينجبير. بعد ما تنزلت لينا البصله شوية، درنا معاها شوية ديال الدجاج، صدر ديال الدجاج تقريبا واحد 200 غرام تقريبا بحال هكايا. غادي نطيبوهم بحال هكايا ونخليهم يبردوا لينا، وغنمشيو ان شاء الله حنا وياكم للعجينه على بركة الله. خدينا تقريبا 400 غرام ديال العجينة كما شفتوا معنا، و200 غرام ديال الفينو. نتوما شوفوا الطريقة اللي غنعجنوا بها هاد المملحات هادي، غادي يجيو زوينين. شوية ديال الملحة تقريبا معلقه صغيرة، والملحه على حسب الذوق كما غتشوفوا معنا في المقادير. تبعوا معنا المقادير وطريقه التحضير. راه معلقه ديال السنيده باش تجينا شي ولاها محمرين زوينين غزالين. نتوما تبعوا معنا، ومعلقة صغيرة ديال الخل. كلشي هاد المقادير ها همايا غنديروا معكم، غيجيكم ساهلين دغيا. اللي بغات توجد هاد ال goûter للوليدات غادي توجدوا بطريقة سهلة وطريقه سريعة. وجدوا هاد الطريقة هذه دغيا كتوجد. تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير. ومعلقة صغيرة ديال الخميره. ما تنساوناش خواتاتي الغزالات ديالنا من les likes، من les partages، من les commentaires. الله يجازيكم بخير، وهذا العيد يلقاكم ان شاء الله بالصحة والسلامة ان شاء الله، وطول العمر ان شاء الله، وباش ما تمنيتو ان شاء الله. كنتمنى خواتاتي الغزالات ديالنا. ومعلقة صغيرة ان شاء الله ديال الزيت كما شفتوا معنا بحال هكايا. انا كنهضر معاكم وكنطول عليكم الفيديو شوية باش نفسر لكم الشيء اللي غادي ديروا كلشي. وراس معلقه ديال الخميره، غنخلطوا هادشي كلشي بحال هكايا. غنخلطوا هذا، غنجمعوا ان شاء الله بالحليب. هاد الفطائر هادو او سميهم اللي بغيتو نتومايا، كيتعجنوا بالحليب، وانا كنعجن بالحليب كنكملوهم بالماء. نتوما غادي يجيو زوينين، يجيو هشاش، يجيو كيتقرمشوا، ويجيو شكلا ومذاقا. تبعوا معنا الفيديو غزاله ديالنا حتى الاخير، لانه سمحوا لي على الهضرة تنهضر معكم بزاف غير للتوضيح كما قلت لكم والتفسير، باش كل شيء اللي بغات تصاوب شي حاجة دغيا غير تشوف الفيديو. في الاخير مني كنعجنوا العجينة بحال هكا، كنديروا واحد المعلقة ديال الزبدة كندخلوها فيها بحال هكا على هذا الشكل هذا مزيان بحال هكا. كندخلوا فيها المعلقة ديال الزبدة، مني كندعكوا فيها المعلقة ديال الزبدة بحال هذا الشكل هذا، كنحطوها ترتاح لينا. ملي كترتاح لينا غنبداو نورقوا معاكم العجينة ديالنا، وانتم غتشوفوا معنا الطريقة كي دايرة. الغزالات ديالنا، غزالات ديال القناة. دابا حنايا سمناهم معاكم بحال هكا على شكل مسمنيه مربعه. عاد درنا زدنا في الحشوه شوية ديال الزيتون، ودرنا fromage sandwich. نتوما شوفوا الطريقة، هادو المسمنيات ديالنا تقريبا كديري مسمنيات مربعات بحال هكايا، كديري هاد الطريقة بحال هكايا. نتوما شوفوا كتجي غزاله، تولي معتمدة عندكم لانها كتجي زوينة وغزاله وبريستيج. كتبدي الشكل ديال المسمني معمر اللي غادي ديري في الدار، كتبدلي الشكل ديالو وغادي تعجبك الطريقة ديالتك ديرو. هذا هو الشكل النهائي ديالو، وبالصحه والراحة. بعد ما دخلت.